بسم الله الرحمن الرحيم. أكيد المبرمجين اللي اشتغلوا بالأكسس لاحظوا أن الأكسس وفر حقل من حقول اللي ممكن وضعها في الجداول، هي ترقيم تلقائي. هذا الحقل يقدر يضيف رقم تلقائيا بدون ما يفكر المبرمج بإضافة أرقام له، وعادة المبرمج يستخدم هذا الحقل كمفتاح أساسي. طيب، هذا الحقل أكثر المبرمجين يحلمون أنه يستغنون عن الترقيم التلقائي لأنه بيه مشاكل، بيه نواقص، بيه عيوب، مثل السجل اللي ينحذف، الرقم ما يتعوض. إذا استخدم المبرمج بجداول بها حذف سجلات كبير، الأرقام اللي تنحذف بعد ما تتعوض، يصير فراغات كبيرة بالجدول بالترقيم. أحيانا المبرمج يتمنى لو كان هاي الفراغات تتعبى. طبعا هو أكو طريقة لتعبئة الفراغات بالترقيم التلقائي، ولكن مو عملية، استعلامات، ولازم أصلا أبحث عن الفجوة وين صايرة وأشغل استعلامات معينة بعدة مراحل، يلا ألقى الرقم وأعوضه. منو من عندنا كان يحلم بأنه تصير عنده دالة برمجية تقدر تعوض الأرقام المفقودة وبكفاءة وبنفس الوقت سريعة جدا، حتى لو كان السجلات عددها كبير. طبعا فكرتها متقدمة جدا، حستعرضها وياكم. دالة موجودة الآن، خلينا نشوف شلون تشتغل. قبلها خلينا نشوف المشكلة اللي دا أتحدث عنها. راح أسوي جدول create table. هذا table فتح لي بطريقة عرض البيانات. أنا هسه حروح على عرض التصميم، أسميه test table. test table. عندي test table and you want to replace the existing. أقول له no وأسميه test table 1. طيب، أعطاني حقل مفتاح أساسي، أسميه test وأوتو نمبر وأحفظه. بس الآن أسوي له حفظ وأسوي له طريقة العرض، وحشوف وياكم شلون نضيف بيانات. هنا أني ضفت لي فيلد آخر، ولو نلاحظ هذا الواحد اللي ضافه ححاول أكبر الكتابة تصير واضحة. هاي 22. هذا التست فيلد، هذا التست اي دي، وهذا التست فيلد. طيب، هنا بيانات عشوائية. ححاول وياكم نحذف أي ريكورد من هذه الريكورد، وأقول له delete record. you are about to delete record. أقول له yes. هسه إذا أضيف أي سجل جديد، الرقم 4 ما يتعوض. الرقم 4 بعد ما يتعوض. أي سجل جديد الرقم اللي انضفر ما يتعوض. هذه المشكلة مال الأوتو نمبر. طبعا مشكلة الأوتو نمبر تصير أوسع في حالة استخدام الرابليكيشن، ولو مايكروسوفت أزالت هذه الميزة في النسخ الحديثة ما بعد 2003، يعني 2007 وما بعد من الأوفيس ما بي رابليكيشن. نقلت الرابليكيشن إلى الSQL سيرفر داتابيس. مع هذا أيضا هذه المشكلة موجودة. الرابليكيشن أصلا يرفض، من يصير عندي نسخ متعددة يرفض استخدام الترقيم التلقائي المتتابع، يعني ماكو 1 2 3 4. يستخدم أرقام عشوائية.
حتى يضمن بأنه النسخ المتعددة ما تستخدم نفس الرقم، وبهالطريقة يحل مشكلة المفاتيح الأساسية. على الأغلب أن الترقيم التلقائي يستخدم مع المفاتيح الأساسية. مع هذا أيضا هاي المشكلة ممكن نتجاوزها إذا صنعنا دالة تسوي هذا العمل. أنا حبيت أستعرض لكم، هذا يسألني على الحفظ، أستعرض لكم جدول تيست تيبل حطيت بيه بيانات. إذا أرويكم عددها مفاجأة، عدد السجلات مالت 400,000 سجل. أشوف وياكم الأرقام. أنا هسه بالسجل الأول، هذا السجل الأخير 400,000 سجل عندي. خلينا نشوف الدالة اللي صنعناها، السرعة اللي تجيب بها النتيجة. الدالة هي اسمها next key. الدالة بكل بساطة تشتغل كالتالي. هقولها اطبعي n next key، باراميتر واحد تاخذ هو اسم الجدول بشكل نص. احنا سمينا جدول مالتنا test table اللي بيه هاي البيانات الضخمة، وانتظر النتيجة. وانطاني النتيجة بثانيتين فقط. قدر يعرف السجل الجديد المطلوب اللي ما مستخدم بثانيتين فقط. طبعا الدالة مالتنا حتى تصير ادفانس متقدمة تاخذ باراميترز اخرى، احنا حنصنعها. الباراميترز الاخرى هي اختيارية. احنا حنصنع الدالة امامكم بكامل امكانياتها، ونضيف الحقول الاختيارية ونشوف بالضبط الحقول الاختيارية شنو فائدتها حتى تصير الدالة اكفأ وتسوي اعمال نتحكم بها اكثر بالرقم مال المفتاح الجديد. خلي اجرب وياكم فعليا احذف لي سجل من السجلات مال التيبل. خلينا نقول هذا السجل اللي بالوسط لا على تعيين، حسوي له ديليت. هذا ديليت ريكورد شال لي اياه. ارجع الى الدالة واطلب المفتاح الجديد مرة اخرى. ثانية اتوقع جاتي النتيجة بسرعة خيالية. هذا هو المفتاح اللي انفقد، فهي الدالة تعوض لي اياه. ممكن استدعيها كل ما يتطلب الامر. اضيف سجل جديد الى الجدول، استدعي هذه الدالة وتنطيني بشكل مضبوط المفتاح الاساسي او المفتاح المفقود، واستخدمه بالجدول مالتي. لا بل هذه الدالة ايضا مصممة بحيث اذا كان المفاتيح ممتدة من السالب، من المدى السالب، ايضا تعالج الموضوع وتتنبأ بالرقم السالب. خلينا نجرب هذا الكلام صحيح. أنا هسه أعتبر بأن القيمة العليا مو واحد، حضيف لي سجل جديد وهي سالب 200,000. يعني هذا الرقم هو الرقم الأول بالجدول، وحطلب الدالة والمفروض تعطيني سالب 199,000. ثانية واحدة فقط أخذت 199,999 هو الرقم المفقود اللي يجي بعد السالب 200,000 نحو الأمام. خلينا نشوف هاي الدالة العجيبة شلون مكتوبة. خلينا نصنعها من الصفر. مثل ما تعرفون نفتح دالة بالVBA بعبارة function ونكتب اسمها، سميناها next key، والN بالمقدمة ترمز إلى new next key، هي النسخة المطورة من. هنا نكتب parameters. أكيد أهم باراميتر بالدالة هو اسم التيبل.
TBL نرمز له اسم التيبل اللي ناخذ مفتاح الأساسي، هذا حندخله للدالة بشكل string نسد القوس مبدئيا، وحنضيف المعايير أو الباراميترز الاختيارية الأخرى بشكل تدريجي. بس خلينا نفهم الأساسيات. أكيد هذه الدالة تحتاج تتعامل ويا الجداول وتقرأ بيانات الجدول برمجيا، فنحتاج نعرف السجل يخزن بيانات الجدول بالذاكرة مال الحاسبة. طبعا هنستخدم متغير اسمه M، وأفضل طريقة لتعريف سجل هو هذا اللي حكتبه أمامكم. هذه مكتبة برمجية معرفة بالحاسبة، نضيفها بالرفرنسز. أنا هسه أضيف المتغير اللي هو record set. هذه الريكورد سيت معرف ضمن هذه المكتبة حتى تصير الدالة مالتنا معرفة. المتغيرات اللي بيها يتطلب الأمر إنه نروح للتولز وللرفرنسز ونضيف ريفرنس إلى مايكروسوفت ActiveX Data Object Library. طبعا حسب تنصيب الحاسبة عندكم اكو فيرجينات، اكو 2.5 2.6 2.7. طبعا المراجع في بيئة VBA هتلقوها مرتبة هجائيا، فما يحتاج البحث عنها بالعين. احنا ندور على شيء اسمه مايكروسوفت ActiveX. هذه كلها اللي امامكم مايكروسوفت ActiveX حسب تنصيب، كلها تتضمن الريكورد سيت اللي منصب الأوفيس 2003 يطلع له فد فيرجن، واللي منصب 2007 يطلع له فيرجن أحدث، واللي منصب 10 أوفيس 2010 يطلع، وهكذا. اللي منصب 2013 أتوقع يطلع له فيرجن 6.1 لايبراري. هي مهم مايكروسوفت ActiveX Data Object Library. احنا استخدمنا الشغل مالتنا ActiveX 2.8، فلذلك دفع لي اياها في بداية القائمة حتى يقول لي انه هذني مستخدمة عندك، الباقي متاح تقدر تضيفه حسب حاجتك. الان بدون هذا الرفرنس هذا المكون يصير غير معروف، والريكورد سيت ايضا يصير غير معروف. زين، هذا مو كافي، يتطلب الامر ايضا نشير الى الكونكشن اللي هو الرمز مالته. خلينا نشوف الكونكشن، خلينا نسميه كون اختصارا ADODB dot connection اللي هو هذا connection. طبعا لا ننسى اكو هنا مشكلة بسيطة نحلها عبر كتابة الكلمة المفتاحية نيو حتى يسوي لي نسخة من هذا المكون بالذاكرة، نسخة جديدة فارغة بلانك. لا ننسى هاي عبارة كلش مهمة هنا تمشي الأمور، تحلي مسألة memory overlapping حتى يصير هذا نسخة مستقلة معرفة من الأوبجكت اللي دا أضيفه. طبعا بعد ما نعرف الكونكشن اوبجكت هذا وظيفته حيتصل بقاعدة البيانات الحالية حتى نقدر عن طريقه نفتح الجدول ونذب المحتويات مالته بالمتغير M اللي هو record set. يتطلب الأمر انه نضيف تعريف ان الكون هو الكونكشن string مال هذه النسخة اللي نشتغل عليها قاعدة البيانات الحالية، فاسمها current project دوت. لا تلاحظون هذا current project كلمة معرفة، هذا object معرف يرمز إلى الحزمة البرمجية المرافقة لقاعدة البيانات اللي هي باختصار
كل ما مكتوب بالفي بي اي مع قاعدة بيانات اسمه current project. هنا اكو عندنا فد وحدة من المكونات مالته اسمها connection. فصار الكون مو فقط object بالذاكرة وإنما يشير إلى connection مع قاعدة البيانات الحالية. طيب بعد هذه الخطوة نحتاج نفتح الجدول. نستخدم الكلمة M. الآن نقدر نفتح الجدول. هذا الأوبجكت أكو بيه methods open. الأوبن هنا ممكن نضيف له اسم التيبل، ممكن أضيف اسم التيبل هنا ما دام هو string ما يحتاج أحطه بين أقواس tbl. يتطلب الأمر نعطي تكملة الأمر مال المعايير الأخرى مال open اللي هي الكونكشن string. وبعد الكونكشن string لو تلاحظون هنا دا يكتب وياي بعد الكونكشن string يريد الكيرسر، تعريف الكيرسر. حنستخدم طبعا هذني كلها ثوابت. أنا متعود أستخدم رقم 1 اللي هو كيرسر بسيط. هذا إذا استخدمنا الكيرسر اللي رمزه 1 من هذني طبعا حيصير الجدول غير قابل للكتابة عليه، وهذا المطلوب. احنا نريد نكتب، احنا نريد نقرأ حتى ننطي قيمة المفتاح المفقود. يبقى الكتابة المفتاح المفقود في الجدول هذا مسألة أخرى، قد يكون نموذج يسويها، قد يكون استعلام يسويها، قد يكون كتلة برمجية أخرى تسويها. المهم أنه هذا الدالة وظيفتها تنطي المفتاح المفقود، تقولهم يتقبل الجدول هذا الرقم لأن هو مستخدم كمفتاح أساسي كترقيم تلقائي. قلنا هاي بديل الدالة عن الترقيم التلقائي. الآن بعد هذه الجملة الجدول انفتح ونزل بالذاكرة وصار نقدر نتعامل وياه بالمتغير جدولنا اللي عبرنا عنه. هذا قد يسبب لي مشكلة إذا استخدمت واحدة الاسم واحد. يتطلب الأمر أنه أستخدم الدالة اللي صنعناها في فيلم آخر اللي هي get full select. فمن المفيد هنا أستعيض عن هذا النص بالدالة اللي اسمها get full select اللي تريد اسم التيبل بشكل صريح. هذا الشكل هاي لو تلاحظون معرفة سابقا سويناها في فيلم سابق. هذه تاخذ اسم التيبل فعلا وتحوله إلى جملة نصية SQL statement اللي هي select تفتح أقواس التيبل ونجمة وإلى آخره. فهذه أفضل أنه تصير باراميتر بالنسبة إلى الأوبن جملة الأوبن. زين الآن إيش نحتاج؟ الآن تجي مسألة، هل الرقم اللي نريد نعوض لا يبدي من 1، يبدي من 0، يبدي من 5؟ يعني المفتاح الجديد اللي نريد نستخدمه في هذا الجدول ما عندنا تحكم بالبداية مالته. نعم نضيف هذا إلى الباراميترز مال التيبل. فمعناها ممكن نعبر له باراميتر آخر. خلينا نكتب بس هذا الباراميتر مو إجباري، يعني إذا أهملناه نخلي الجدول مالتنا بشكل بسيط يبدي من 1. فشلون نضيف باراميتر اختياري؟ نستخدم هذه الكلمة optional، وهذا الرقم اللي حنمرر إياه حتى لا تصير عندنا مشكلة بالتعريف مالته. ممكن نعرفه long بس حتى لا يصير عندي مشكلة بالتيبل ممكن استخدمه في بعض الجداول بايت حسب الحاجة. إذا كان المفاتيح قليلة وما راح أضيف عليه كمية كبيرة من البيانات، أو أستخدمه في جداول أخرى بشكل انتيجر اللي هو يأخذ بايتين وفي بعض الأحيان 4 بايتات لونج. فبهالطريقة أقول باي فال optional.
باي فال حسميه الستارت STRT. وأفضل طريقة لتعريفه مو لونج ولا بايت ولا، أقول له فاريانت. هذا الفاريانت يتقبل أي نوع من البيانات وهو يتكفل بها، فمهما دخل الدالة للفانكشن من متغيرات باراميترز بعدين بالمستقبل يتقبلها، ما يصير اكو ايرور انه مسماج variable مسماج. طيب هنا نخلي ندقق مبدئيا بعد ما فتحنا التيبل، خلي ندقق الستارت موجودة لو مو موجودة. طريقة تدقيق الستارت وجودها وعدمها تكون بالشكل التالي: if is missing strt. هذا الفانكشن طبعا نستخدم الثين، ولا ننسى and if. أي متغير optional، هذه معلومة مهمة جدا، أي متغير optional نقدر نستخدم وياه is missing. بهالطريقة نتأكد بأنه اللي طلب الدالة عبر ناتج هنا أو أصلا ما جاب سيرة هذا المتغير اللي هو الستارت. فإذا ما جايب سيرته is missing تصير true. بس قبل هذا أكفد معلومة مهمة لازم ندقق عليها حتى نقدر نشتغل بشكل صحيح. إحنا ما فتحنا التيبل لازم نعرف مبدئيا هذا التيبل ببيانات أساسا لو ما ببيانات. إذا ما ببيانات خلي ياخذ القيمة مال الستارت، وإذا القيمة مال الستارت مفقودة نعطيه 1. أكو طريقة كل سهلة للتدقيق، نقول له fm.recordCount. هذا واحد من الخصائص مال record set record count أكبر من 0. زين، طبعا ما راح نحكي مبدئيا الآن إذا كان أكو ببيانات، هنحكي بأنه ما ببيانات else. وهاي ال end if مالته، هذا المكان مال ال else ما معناه لا توجد بيانات no data in table. طبعا كتابة الشروحات كلش مفيد للمبرمج، سواليها بلون مختلف. اللي حنكتبه هنا بالelse يعني معناها ماكو بيانات بالتيبل. الآن حندقق وجود الستارت فاليو من عدمه حتى تتنسق الكتابة مالتنا. حندفعها إلى اليسار. أكيد نحتاج هنا المسطرة مال الإديت، هاي مسطرة الإديت. الكتابة حندفعها نحو اليسار. زين، هسه نراجع اللي كتبناه، ندقق مبدئيا هل هناك بيانات في الجدول. قلنا نترك إذا كان في بيانات. هنا ال else يعني معناها ما في بيانات. هسه ندقق الستارت موجودة if is missing. إذا كانت الستارت قلنا مفقودة، فخلي نقول الدالة مالتنا تاخذ قيمة 1 وينتهي الموضوع. هذا إذا كانت الستارت مفقودة. طيب إذا هذا الشرط ما تحقق، لأن هنا أكو احتمال ماكو بيانات ولكن هناك ستارت، فيفترض إعادة كتابة هذا الكلام. أكو احتمال ماكو بيانات بالجدول، بس أنا طالب إنه القيمة الأولى تصير 50 مثلا. يعني أنا أريد يبدي العداد مالتي 50 ثم 51 ثم 52.
طيب الآن دققنا في حالة كون الستارت مفقود وانطينا للدالة قيمة 1 على اعتبار من الناحية المنطقية انه يبدي بقيمة 1. يعني إذا تركنا ما معناه المبرمج إذا ترك إعطاء الدالة البداية هي ترجع لناتج 1 وينتهي الموضوع. إذا كانت الستارت مفقودة لا ننسى إحنا هسه في الفرع اللي يقول لا توجد بيانات في الجدول. طيب نشوف else يعني اكو قيمة بالستارت. بكل بساطة نخلي next key تساوي الستارت وهذا انتهى. بهذه الحالة انتهى الموضوع في الفرع اللي يقول ماكو بيانات بالجدول. طبعا من وجود بيانات بالجدول يبدي تدقيقات كثيرة تشوف وين القفزة وين الطفرة حتى تتنبأ بيها وحتى تصير الدالة سريعة. فنستخدم في تكنيك متقدم ما نمشي على البيانات بالتتابع. مثل ما شفنا عندنا قد يكون جدول بعشرات أو مئات الألوف من السجلات، فإنه ندقق على وجود القفزة بالتتابع فشي مو منطقي. فنستخدم طريقة الفرز الثنائي، يعني جزء البيانات إلى نصفين نستعرضها أكيد في نهاية كل دالة من هيجي نوع حتى لا ننسى وتصير تفكيرنا منطقي. يتطلب الأمر أنه نسد الأوبجكت اللي فتحناها، فالمتغير اللي يخزن البيانات في الذاكرة لازم نسوي له كلوز اللي هو M أكيد. وأيضا بعد انتهاء الدالة هاي اللي نشوفها هسه بالنهاية بعد انتهاء كل شيء أيضا الكونكشن أيضا لازم نسوي له كلوز. ولا ننسى صفة جيدة بالمبرمج بعد الكلوزينج انه نرجع نمسحها من الذاكرة بشكل كامل. الكلوز يعني اغلاقها بس يبقى تعريفها بالذاكرة، حتى التعريف اللي نريد نتخلص من عنده. فنقول set m تساوي nothing. هاي كلمة مفتاحية VBA يعني يلغي التعريف مالته بالكامل. وايضا نقول set con تساوي nothing. تلاحظون هاي كلمة معرفة ب VBA تلغي حتى التعريف اللي هو في بداية الدالة اللي هو نقطتها الكيان مالتها عند دخول الدالة. بهالطريقة نكون نظفنا الذاكرة مال المعالج وخلصناه من الأوبجكتس المكونات اللي أخذ الذاكرة في مدخل الدالة. الآن خلينا نعالج إذا كانت الدالة تحتوي بيانات. هنا تجينا مسألة من ندقق على وجود البيانات في M record count أكو ولو فرضا كان أكو البيانات. المفتاح الأساسي هو أي حقل مكتوب، اللي هو الحقل الأول اللي هو الحقل الثاني. أكو احتمال المفتاح احنا عادة متعودين المفتاح نسويه بالحقل الأول اللي هو field of zero لأنه ترقيم الحقول يبدأ من الصفر. ولكن أكو بعض المبرمجين وبعض الجداول المفتاح الأساسي في حقل آخر، الثاني الثالث أو حتى الأخير. فحتى تصير الدالة مالتنا احترافية خلي نضيف هذا إلى المتغيرات مال الباراميترز مال الدالة فتسلسل الحقل. ونفترض أيضا بأن هذا الباراميتر اوبشنال. إذا أهملناه معناها هو الحقل الأول اللي هو تسلسل صفر. أيضا لا ننسى نستخدم باي فال حتى نتخلص من احتمالية اختلاف تعاريف الأرقام. يعني حتى الرقم اللي نستخدمه قد يكون بايت أو لونج، هنا ما يفرق. باي فال حنسمي المتغير مالتنا FL دي يرمز إلى كلمة field. وعادة احنا ما عندنا جدول أكثر من
32,000 as integer من الحقول. طبعا صار هذا معيار اختياري باي فال اسمه field as integer. هذا وين حنستخدمه؟ حنستخدمه اللي يطلب الدالة إذا بنعطي قيمة معناها حندور على هاي القيمة. طيب لازم نحسب حساب انه اللي يطلب الدالة ما منطينا الحقل اللي بالمفتاح الأساسي، ففي هذه الحالة نفترض بأنه 0، يعني هو الحقل الأول. طيب اكو احتمال انه يعطينا عرضا هذا الرقم اقل من 0 يعني سالب. طبعا هنا يصير اكو ايرور، لابد انه نعالج هذا الايرور. معالجته بسيطة، اذا انطانا قيمة سالبة مجرد انه نحولها الى 0. فخلينا نقول if fl d اصغر من 0 then fld يساوي 0. بهالحالة نتخلص من مشكلة إذا دخلت بالدالة تسلسل الحقل سالب، هو يبدي من 0 ويصعد. طيب الآن مثل ما تعرفون بأنه المتغير اللي ما ينطله، اللي ما ينذكر ما إلى ذكر مبدئيا ينطي قيمة 0. زين، إذا عرفنا يا حقل حنشتغل عليه، إحنا هذا الحقل نحتاج اسمه وسنشوف سبب مهم. فأول خطوة بعد فتح الجدول إحنا عرفنا إن أنا رمز الحقل تسلسل الحقل سواء كان 0 أو أي قيمة أخرى يعطيها اللي يطلب الدالة. يتطلب الأمر عندنا الآن إنه نعرف اسم هذا الحقل. هناك طريقة سهلة لمعرفة الاسم، والاسم أيضا هو نص، فنحتاج متغير نخزن به الاسم. إذا نحتاج هيك متغير لازم نعرفه قبل ما نستخدمه، حنسميه fn اللي هو اسم الفيلد. نقول as string، صار عندنا متغير نخزن به اسم name of id field. هذا حنخزن به اسم الحقل اللي تسلسله fld. الطريقة اللي حنطلب بها اسم الحقل هي كالتالي: fn يساوي m dot fields، واللي هنا ياخذ التسلسل fld dot name، يعني جيب لي اسم الحقل اللي تسلسله fld، اللي قد يكون الحقل الأول يعني الحقل 0 يبدي الترقيم من 0 وليس من 1. جيب لي اسمه، سواء ثاني جيب لي اسمه، سواء ثالث جيب لي اسمه حطه بالfn. طيب بعد ما عرفنا اسمه نحتاج انه نفتح، لو تلاحظون معي نفتح الجدول اللي نتحدث عنه حتى نلقى مفتاحه، ونرتب البيانات مالته حسب هذا الاسم. طيب يعني معناها هسه احنا فتحناه، شلون نفتحه مرة أخرى؟ يصير اكو مشكلة. يتطلب الأمر بكل بساطة انه نغلق بعد عملية معرفة الاسم، m dot close. يعني هاي الخطوة الهدف من عندها فقط، هذه الخطوة الهدف من عندها فقط نعرف اسم الحقل. هسه من صار عندنا اسم الحقل موجود نقدر نقول له m open، نعيد نفس الكلام السابق اللي هو get full table get full select، ونفس الطريقة الكون اللي هو الكونكشن 1
هنا حنضيف الجملة اللي حتسوي لنا عملية الترتيب، هاي concatenation. الآن هاي الجملة هي من عبارات ال SQL. حنكتب order by، لا ننسى السبيس ضروري قبل الاوردر باي، هذا السبيس ضروري وبعدها ضروري حتى الكلمات لا تلتصق مع بعض. ايضا هنا نقول له وهذه الافن. هسه بهالطريقة تغيرت عبارة الفتح اجبارا حيفتح التيبل، وبنفس الوقت حيرتب البيانات مالته حسب الحقل مال المفتاح اللي يريد يبي الفجوة اللي عرفنا اسمه بالخطوة السابقة. طيب الآن صار ملائم انه نفتحها ونشوف عدد السجلات اللي بيه إذا أكبر من الصفر. احنا عالجنا else أو تساوي صفر، عالجنا هاي الحالة انه عدد السجلات يساوي صفر، وشيكنا إذا كان المفقود البداية فينطي الدالة واحد، وإذا كان ما مفقود يعني بقيمة مهما كانت لو كانت صفر يبدي بالستك. فنشوف هنا شلون إذا كان عندنا بيانات شلون حنعالج. إجراء كلش مفيد. احنا ليش ندخل في كل بيانات الجدول وندور على الفجوة إذا أصلا هي ما موجودة؟ يعني ما معناه الجدول أصلا يبدأ المفاتيح مالته تبدأ بقيمة وتنتهي بقيمة وماكو فجوة أصلا. فبديهيا في هيجي حالة، وهاي الحالة ترى مو قليلة الحدوث، بعد إغلاق الفجوات هي تصير. فالقيمة الجديدة هي بكل بساطة ما بعد القيمة الأخيرة لبيانات الجدول. طيب شلون نكتشف أصلا أنه ما عنده فجوة حتى نتنبأ بأنه القيمة المطلوبة هي ما بعد الأخير؟ قضية كلش بسيطة. ننتقل إلى السجل الأول بهذا الشكل M first. هنا نحتاج متغير نخزن به القيمة الأولى ومتغير آخر نخزن به القيمة الثانية، ونسوي الفرق ما بين القيمتين ونقارنه بعدد السجلات، وهنا حنكتشف أكو فجوة ولا لا. طيب هذني القيم نحتاج نعرفها، فحنحتاج نقول دايم حنعرف هذه المتغيرات هي K بسهولة. K بارزة P as long حتى يصير العداد مالتنا أكبر عدد ممكن من السجلات يستوعب as long. طيب ما دام احنا وقفنا على السجل الأول فأقول له K، لا ننسى K هو السجل الأول قيمته، فأقول له K تساوي M دوت. هنا بعد الحقل اللي حنبحث عنه صار معلوم M fields of FLT مهما كان الصفر يعني الحقل الأول أو رقما آخر. هسه الكي صار بيها first record. لا ننسى هذا الفيرست ريكورد هو أصغر قيمة لأن رتبنا الجدول بيانات على هذا الحقل إجبارا ترتيب تصاعدي. طيب بعد هذه الخطوة حنروح إلى آخر سجل move last، وأقول ال P تساوي M dot fields of FLD، وهذه هي last record. فإذا ال K هي أول سجل وال P هي آخر سجل، على اعتبار أنه الجدول أصلا ببيانات، فإذا لابد أنه ال P هي أكبر من ال K. طيب بعد هذا هندقق عدد السجلات. هذا الأمر البسيط نقول له if m dot record count يساوي عدد السجلات هو الفرق ما بين الأخير
الأخير ناقصا الأول زائدا 1. فالأخير هو البي ناقصا الكي زائدا 1. طبعا حتى هذه الجملة تصير صحيحة نحتاج نضيف أقواس، لأنه هذه يدقق عليها true false النتيجة مالتها. من المفيد نضيف أقواس ونقول له then. هاي then بيها end if، هذه معناها no gap. إذا تحقق هذا الشرط ماكو فجوة أساسا، فالقيمة الجديدة بكل بساطة هي ما بعد القيمة الأخيرة. طيب لا ننسى هنا تحقق هذا الشرط فرضا ونريد نعرف القيمة الجاية. الآن تجينا مسألة، فرضا ماكو فجوة بس الستارت خارج النطاق. لا ننسى احنا عندنا الستارت داخله بالحسبان، يعني ممكن اني السجلات مالتي من 1 إلى 10 وماكو فجوة. مبدئيا بدون الستارت اني القيمة الجاية هي 11. لا، انا استدعيت الدالة في حالة ما وردت 50، يعني انا عندي سجلات من 1 إلى 10 بس اريد هذا الاستدعاء انه تبديني دالة من 50. طيب اذا ما راعينا الستارت في هذا المكان الدالة حتجيب 11 وهذا حيصير غير مطلوب غير مرغوب. فهنا لابد انه ندقق مرة اخرى. اذا كانت الستارت مذكورة يعني ما معناه if not is missing، يعني مذكورة اللي هي strt، ايضا then، وهاي الإف لابد بها الإند إف تبعها. هذا نراعي مسألة وجود الستارت في حالة أنه عندنا البيانات معباية ما بها أي فجوة. طيب هسه نحتاج نسوي مقارنة. عندنا احتمالين، هل الستارت خارج المدى؟ حتى شو وقت نعتمدها؟ هل الستارت خارج المدى أم لا؟ الستارت إذا خارج المدى نبدي نشتغل بالستارت. إذا لا داخل المدى، يعني مثلا أنا قلت له هي بيانات من 1 إلى 10 وأنا قلت له الستارت 5، أنا معناها أنا أبدي من 5 بس 5 مستخدم و6 مستخدم، المفروض تعطيني نفس النتيجة اللي هي 11. فشون ندقق أصلا الستارت خارج المدى؟ خارج المدى ما بين الحد الأقل والحد الأعلى. ببساطة if ولا strt هنا أصغر من الكي، أصغر من الحد الأدنى السجل الأول، أو strt أكبر من البي، then هذا الشرط معناها الستارت خارج المدى. معناها اعتمد الستارت، معناها في هذا أن next key تساوي strt. هل إذا وصل إلى هذا المكان يكمل شغل؟ لا، يفترض إحنا انطينا قيمة نريد نطلع. طيب يتطلب الأمر هنا نلقى طريقة حتى نطلع. معناها كأنما نريد نقول له close. يتطلب الأمر بيجي حالة نقول له go to، زين لازم نحط label. فهنا نحن نضيف label لا على التعيين أي كلمة، وهذا رمز الليبل نحط نقطتين column، وبكل بساطة ينتهي السطر هنا نقول له go to، وبهالشكل حققنا الشرط وانطينا القيمة وطلعنا. ضروري نربط هذا السطر وهذا السطر حتى لا ننسى يسوي إغلاق للجدول والكونكشن ويطلع من الدالة بشكل سليم، ما يترك شيء بالذاكرة معلق، وهذا هو المطلوب. طيب الآن اشتغلنا على مبدأ انه
ماكو فجوة ودققنا الستارت وطلعنا وعرفنا قيمة جديدة. طيب نجي على الحالة الأخرى اللي هو وجود الفجوة ولازم نكتشفها ونعوض الرقم المفقود. طيب هذا حيصير وين؟ لا ننسى if not is missing. طيب قبل ما نستأنف هذه الفكرة انه عندنا فجوة، نفترض بانه ما عندنا فجوة والستارت مفقود، فالدالة ما راح تنفذ هذا. زين، اذا الستارت مفقود وما عندنا فجوة فلازم نقول له انه عوض لي بالرقم ما بعد الاخير تساوي، لا ننسى القيمة مال اكبر ريكورد هي P، فاذا P زائدا 1. في حالة انه احنا الستارت مفقود ما موجود ولقينا ماكو فجوة، فبكل بساطة انطيني الرقم ما بعد الأخير. وبهالحالة أيضا أريد أطلع، فأقول له باي باي ونطلع من الدالة بشكل آمن مثل الحالة السابقة. هذه الحالة السطر هذا يتحدث عن أنه الستارت موجود، ما عندنا فجوة والستارت موجود، فمجرد ندقق مكان الستارت ضمن المدى. إذا ضمن المدى ما يتنفذ هذا الشرط، يتنفذ هذا الشرط اللي هنا. وإذا خارج المدى الستارت هو اللي ناخذ به وينطينا فعلا الرقم اللي نريده ويطلع. وإذا كان ضمن المدى فمعناها الستارت ذكرى مو مهم، ما عندنا فجوة ضمن المدى، فأحتاج الرقم ما بعد الأخير ويطلع من الدالة. طيب هذا كله اللي ذكرناه إذا ما تحقق هذا الشرط وعندنا فجوة. هسه هنا يتطلب الأمر بحث مستفيض. عندنا احتمالين، يا أما الستارت مفقود حنشتغل بشكل، يا أما الستارت بقيمة. خلينا ناخذ احتمال انه الستارت بقيمة if not is missing strt then، وهنا else، وهنا end if. هنا أصعب شي بالدالة وأطول شي ويراد له تركيز عالي. طيب if not is missing يعني معناها مذكور ومناسي. فإذا إذا الستارت مذكور أول شي نبحث عنه هل قيمة الستارت أصلا هي فجوة لو لا، لأنه أكو احتمال إحنا هسه بدايتنا محكومة بالستارت، وهذا حيدخل بي في حالة أكو فجوة. هذا المكان حيدخل بي البرنامج في حالة أكو فجوة أساسا. فهسه نشوف الستارت ما هي الفجوة، فشلون نسوي هذا العمل؟ نستخدم الميثود find. فالريكورد مالتنا m نستخدم الميثود find. هاي find هاي حتى تبحث لي لازم انطيها اسم الحقل اللي ابحث بيه، فلا ننسى اسم الحقل مالتنا هو اصلا m fields of fld. هذا اسم الحقل مالتنا dot name. وهنا اكمل النص من عندي، اقول له يساوي، بس اكيد قبل يساوي لازم quotation هذا نص واغلقه بكوتيشن واقول له الستارت. هاي الدالة حتسوي عملية بحث وتشوف هل ان الستارت مذكور، احنا عندنا فجوة وعندنا ستارت مذكور، هل الستارت موجود بالسجلات لو لا. هنا نشوف النتيجة نوصل لها كالتالي، حنعرف انه مذكور لو لا. اذا وصلنا الى نهاية السجلات نقول له if n m dot end of file، هذا يصير true
معناها الستارت ما مذكور، معناها الناتج المطلوب أصلا هو الستارت ونطلع. فأقول له then. هذه أيضا بيها else وأيضا بيها and if. قلنا هاي الاحتمال وصلنا نهاية السجلات والستارت ما عثرنا عليه، فبكل بساطة أقول له النكست كي تساوي الستارت، وأيضا أطلع من الدالة أنا لقيت المفقود وانتهى الموضوع. نرجع نتذكر احنا دخلنا بهذا اللوب لأنه عندنا فجوة، أصلا الأرقام بيها فراغ، ودققنا هل الستارت مذكور. وعد ما تبين بأنه مذكور ما ترك اللي طلب الدالة معايفة، هو صح اختياري بس معايفة. فدققنا هل الستارت أصلا مذكور بالسجلات، فاكتشفنا بأنه ما مذكور، فإذا معناها البداية مالتنا تبدي من الستارت ونطلع. طيب لا، إذا الستارت لقاه معناها هو مو الرقم اللي المفروض يطلع لنا من الدالة، معناها لازم نبحث بعده. هنا حيصير شغل كبير، هنا يتطلب الأمر نسوي تدقيق مستفيض، فنحتاج متغيرات أخرى تحفظ لي الموقع الحالي اللي أنا واقف عليه، وتحفظ لي القفزات اللي حدقق عليها، فحعرف لي متغيرات. الآن نحتاج، ما دام هيك نحتاج متغيرات، حعرف لي متغيرات أخرى بالدالة أيضا هي من نوع long، حنسميها ln و sp. هنا حنضيف فارزة ln فارزة sp، حنستخدمها هنا في البحث عن القيمة المفقودة اللي هي طلعت مو الستارت، لأنه ما وصل إلى نهاية الفايل ولقى الستارت، وإحنا نريد عندنا فجوة وهي صايرة ما بعد الستارت. طيب خلينا نقول sp يساوي الm دوت الموقع absolute position. هذا ينطيني الموقع اللي لقى بيه الستارت. لا ننسى احنا سوينا finding، فمن نسوي finding يمشي على السجلات الى ان يلقى الحقل المطلوب. هنا ما دام ما وصل الى end of file، فهو عنده موقع فعلي absolute position ضمن الجدول، وليكن في اي سجل. كل القيم اللي قبل الستارت بعد ما انتهينا، لان احنا نطلب الدالة ونطلب بيها الستارت، معناها دور لي ما بعد الستارت، حتى لو كانت اكو فجوات قبل الستارت، حتى لو كانت الستارت قبل نهاية السجلات بواحد، يعني انا اريد يبدي بالستارت. فحنشتغل من الابسوليوت بوزيشن اللي هو اللي قال الستارت الى النهاية. هنا نحتاج نسوي لنا قيمة القفزة. الفكرة مال القفزة أوضحها الآن. حندقق المسافة ما بين الستارت أو الأبسوليوت بوزيشن اللي وصلنا له بالجدول، حندققه مع النهاية اللي هو أتوقع المتغير اللي اسمه P. نشوف المسافة بيناتهم ونبحث عن الفجوة في هذه المسافة بالشكل التالي. ما راح ناخذ السجلات بالتتابع، يعني نبدي من الابسولوت بوزيشن ونضيف واحد ونشوف اكو فجوة، ونضيف واحد ونشوف اكو فجوة الى ان نوصل الى السجل الاخير. لا، هاي طريقة طويلة، وكان السجلات 400 ألف 500 ألف، حتصير كلش بطيئة. فناخذ نص المسافة ما بين الابسولوت بوزيشن والنهاية، نص المسافة، ونشوف إذا كان المفتاح هذا مساوي إلى الفرق، معناها الفجوة صايرة ما بعده، الطفرة صايرة ما بعده، فما يحتاج بعد ندقق النصف الأول، حنشتغل على النصف الثاني، يعني نجزئ المسافة إلى أنصاف. وهالشكل
حنحصر المكان مال الفجوة ونوصل إلها بأسرع وقت. أتوقع عدد المحاولات حيصير اللوغاريتم عدد السجلات للأساس 2. هذا فرق إذا كانت السجلات مئات الألوف أو ملايين عما أنه نمشي بها بالتتابع. فالفكرة أعيدها باختصار، ندقق منتصف المسافة، نشوف منتصف المسافة ما بين البداية مالتنا هنا الابسوليوت بوزيشن والنهاية. إذا كان الرقم اللي مال المفتاح مطابق إلى الابسوليوت بوزيشن الجديد، معناها الفجوة صايرة بالنصف الثاني وليس بالنصف الأول. إذا لا ما مطابق، معناها عندنا الفجوة صاير بالنصف الأول. فإذا لقيناها بأي نصف من الأنصاف هذه، نجزء هاي المسافة أيضا إلى منتصفات ونمشي على نصف ونشوف هي قبله أو بعده، قبله أو بعده، إلى أن نوصل إلى 1. حنلقى الفجوة بأسرع ما نمكن. طيب بعد هاي الخطوة المسافة حنحطها بهذا المتغير، وأقول له تساوي m dot record count. أيضا لابد أنه نطرح من عنده الموقع الابسولوت بوزيشن السابق حتى تصير المسافة تساوي فعلا عدد السجلات ناقصا الموقع اللي كنا واقفين عليه. هسه هنا اكو احتمال بأنه الموقع الحالي هو أصلا هو عدد السجلات. يعني نقول if ln تساوي 0، ما معناه ال m record count تساوي ال sp اللي هو البوزيشن الحالي. فبهالطريقة إذا طرحنا رقم من نفس قيمته كأنه 0، هذا معناه إذا تحقق هذا الشرط إنه إحنا وصلنا إلى الناتج المطلوب. كل ما هنالك أقول له next key تساوي str زائدا 1 ونطلع. هذا مخرج فعلي في حالة إنه إحنا absolute position هو نفسه عدد السجلات. طبعا إذا هذا ما تحقق نكمل. هسه نسوي عملية التدقيق. طبعا القفزة مالتنا إذا كانت رقم فردي منتصفها حيصير نصف، وهذا غير ملائم، فيتطلب الأمر دائما تصير زوجية. نقدر نحرص على هذا الشرط بشكل بسيط. نقول له if ln مود 2 تساوي 1، يعني باقي القسم على 2 تساوي 1، يعني هو فردي. فإذا كل ما هنالك ln تساوي ln زائدا 1. بهالشكل دائما يصير قيمة ln زوجية، لأنه هي حنحتاج نقسمها دائما على 2، منتصف منتصف منتصف. طيب زيدناها 1 حتى لا يضيع من عندنا رقم، ما نقص 1، زيدناها 1 حتى لا يضيع من رقم. الآن نحتاج الكي والبي مجددا، بس حنشتغل بيها بطريقة أخرى. بعد الدور مالتها في المرحلة السابقة بعد انتهى، أقدر أقول له كي تساوي str والبي تساوي strt. حتى أمهد، انطينا هاي المتغيرات قيمة ابتدائية حتى أمهد ندخل باللوب اللي حيقسم ln على 2 دائما إلى أن يلقى القيمة المطلوبة. خلي نأجل else اللي هي لا ننسى إنه الستارت is missing يعني مفقود، خلي نأجله، وهذا بسيط المعالجة مالته. هنا حنبدي بدو لوب ينتهي، ونشوف ايش حنكتب داخل اللوب. دائما
ننتقل m move إلى منتصف المسافة ln على 2. هاي أول خطوة. do ننتقل إلى منتصف المسافة. احنا بالبداية لا ننسى طلعنا المسافة، فانتقل اقفز إلى منتصف المسافة، امشي للأمام إلى منتصف المسافة. هنا مفيد أكيد ندقق إذا أصلا احنا وصلنا نهاية الملف. fm.end of file end of file أو وصلنا إلى بداية الملف، على اعتبار أنه ال ln ترى ممكن تنقلب إشارتها ويصير الانتقال إلى الوراء بالسالب. or m.beginning of file. في هذه الحالة أو بشكل أو بالحالة الأخرى m.absolute position صارت موقعها أصغر من ال SP لا ننسى هو الابسوليوت بوزيشن الأصلي اللي انطلقنا من عنده. يعني أما هي صارت في قبل بداية الملف، يعني خرجنا من الرينج، أو بعد نهاية الملف خرجنا من الرينج، أو صارت قبل البداية. هذا بينت معالم الرقم المطلوب then، وهاي لا ننسى بيها and if في منتصفها صار خارج الرينج، فيفترض بينا بيجي حالة نرجع الموقع مالتنا إلى مكان داخل الرينج حتى يصير البحث بشكل صحيح. هنا الشرط اللي نشتغل به انه خرجنا من المدى مال البحث، لازم نرجع الحركة مالتنا داخل المدى. فاسترجع الموقع مالتي، اقول له m.move first هاي ضمانة انه استرجع موقعي داخل المدى. وبعدين اذا كان SP اكبر من الصفر، وهذا هو المرجح بس حتى اضمن كل الاحتمالات، اذا SP اكبر من الصفر then انتقل الى m.move SP minus 1. يعني معناها الابسوليوت بوزيشن اذا هو مو على السجل الاول انتقل الى السجل الاول. اذا الابسوليوت بوزيشن هو السجل الاول فراح يصير قيمته صفر، فما تسوي هاي الخطوة. أنا أريد دائما أصير قبل الموقع. طبعا إذا أني كان الموقع مالتي صفر فأني واقف على الام مو فيرست فيتحقق العبارة الأولى. هذه فائدتها أنه الموقع الحالي أصير قبله بواحد، الاحتمال أنه هو القفزة مالتي أو الطفرة اللي أبحث عنها. طيب بعد هذه الخطوة أسوي عملية البحث من جديد. m.find أيضا أسوي عملية البحث على غرار الحالة السابقة. m.fields of FLD .name أقول أجيب الجملة and يساوي ونسد القوس ونقول له and. هنا حتى لا تختلط الأمور لابد انه ناخذ في المتغير وننطيه قيمة الموقع الحالي. خلينا نسميه NN وبعدين نعرفه اللي فوق نحتاج نعرفه ايضا هو من نوع long. هذا دائما ياخذ الموقع الحالي اللي نسوي عليه مقارنة. فهنا ال SP فارزة ال NN هسه صار معرف، استخدامه صار صحيح. احنا كنا دا نحكي بهذا المكان. لو تلاحظون هنا سوينا بحث عن الموقع،
اللي قيمته n. ال n ترى دا ياخذ قيمته في أسفل هذه الدو لوب، خارج الدو لوب. هاي الدو لوب وظيفتها تدقق فيما لو كان هناك خروج عن الموقع الحالي حاليا. خل أشوف ال NN بالضبط، أنطي قيمته قبل نهاية اللوب. أقول له NN تساوي N dot M dot fields of FLD. هنا انطيناها قيمة وندقق على هاي القيمة، وبنفس الوقت ننتهز الفرصة مال هذا الإجراء ونقول نخلي نغير القيمة مال ال LN اللي دخلنا بيها. LN تساوي LN ناقصا إشارة ال LN في 2. إشارة ال LN تعطينا نتيجة لو سالب 1 أو 1. نستخدم هذا على اعتبار أنه إحنا واصلين إلى مرحلة متقدمة بالتصغير ال LN إلى حد 2. ما معناه اللوب خلصان ودريد نطلع وعلى وشك إنه نلقى القيمة المطلوبة. فهنا حاستعرض وياكم الشرط وشون نطبقه. LN تساوي LN ناقصا SGN of LN في 2. فشوفوا يعني إذا كانت قيمة ال LN أصلا هي 2، فإشارتها في 2 تطلع 2، ف2 ناقص 2 تساوي 0. معناه احنا وصلنا، هذا الدليل على أنه وصلنا للقيمة المطلوب. فانطيناها ال LN، سوينا له الحساب الجديد. هسه أدقق if LN تساوي 0 then exit بكل بساطة do. إذا لا أقدر بهذا السطر مباشرة أقول له else go to. طبعا ال go to أنا لازم أعرف لي label. الليبل هو بالواقع مباشرة في مدخل الدو لوب، فيطلب الأمر هنا نعترض، مو مشكلة أعوفه. ما بعد الدو خلي أسمي لي ليبل DF، حط لي إياه في بداية هذا الليبل، حط لي إياه في البداية، وهنا أنا أقول له go to DF. هذا اللوب وظيفته إنه يظل يقلب قيمة ال LN ويصغرها، يصغر بالواقع قيمة ال LN ويشيك الكرنت الابسوليوت بوزيشن إلى أن يتحقق الشرط ويوصل ال LN قيمتها 0. طيب بعد ال end if هنا خلينا نتأكد احنا بعد وين الموفينج. هذا الموفينج القفزة هنا اللي يخلينا ندخل في هذا اللوب انه احنا خرجنا خارج المدامال البحث مالنا اللي ندخل بهذا اللوب، وكل هذا الشغل اللي صار بالداخل انه احنا خرجنا وهي معالجة مال الخروج. طيب اذا احنا اصلا ما خرجنا فهذا ما يتحقق، واحنا سوينا القفزة هسه يعني وال LN بقيمة. هسه ندقق شغلنا الحقيقي اللي هو اذا كان M dot fields of FLB يساوي M dot absolute position ناقصا ال SP، يعني ال SP هو أخذ له قيمة اللي هو ال absolute position سابق، زائدا ال P هي ال start. فإذا تحقق هذا الشرط معناه القفزة
صايرة بالنصف الثاني، وإذا ما تحقق هذا الشرط القفزة بالنصف الأول، فإذا هذه التدقيقة مالتنا بيها else وبيها end if. هسه إذا كان الموقع الحالي قيمته تساوي موقع القفزة، هاي استخدمنا هذه حتى نخلص من تأثير الستارتنج مالتنا، حتى يصير الشغل مالتنا نسبة إلى الابسوليوت بوزيشن ونسبة إلى الستارتنج نفس الوقت. بهالطريقة الدالة مالتنا تراعي الستارتنج دائما، مو الستارتنج مالتها صفر. هذا مو متوقع دائما في كل الاحتمالات في كل الحالات. هسه إذا كانت الام فيلدز تساوي الموقع الابسوليوت بوزيشن ناقصا الاس بي زائدا البي، فإذا هسه نستخدم العدادات كي تساوي 1، العدادات اللي عرفناها بالبداية للستارت، وأقول له ال ln هنا يساوي abs مطلق ln على 2، أخذ القيمة المطلقة يعني بغض النظر عن الإشارة. وهنا حتى ندقق if ln تساوي 1 يعني هي كانت أصلا 2 قسمنا على 2 على 2 تساوي 1، معناه احنا وصلنا إلى نهاية اللوب. فإذا أقول له then exit، دائما احنا علامة وصولنا إلى النهاية أنه ال ln تساوي 1، فإذا then exit do. هذا ما راح يتحقق إذا ما تحقق ال ln قيمتها ما تساوي 1. فإذا نشوف ال ln أصلا ما واصلة إلى 1، فإذا نشوفها هي فردية لو زوجية. if ln مود 2 تساوي 1 then يعني معناها صارت فردية. زين كل بساطة ln تساوي ln زائدا 1 حتى دائما نرجعها زوجية. تلاحظون المسألة كلها تتعلق بالقفزة، مجرد وصولنا بالقفزة إلى قيمة 1 معناها نطلع، وإذا وصلنا إلى قيمة 0 أيضا نطلع نسوي adjustment تعديل في الحالة السابقة في اللوب السابق ونطلع نظل إلى أن نطلع. طيب هنا بدنا نعالج مسألة أنه القفزة صايرة بالنصف الثاني. إذا لا القفزة صايرة بالنصف الأول القضية مشابهة للحالة السابقة، ولكن بفروقات بسيطة. هنا الكي تساوي 0، بس نشوف الكي راح نستخدمه فيما بعد وهو يلعب دور أساسي بالعثور على الرقم المفقود، والتدقيق هو اللي يثبت الكلام. else كي تساوي 0، نقول له ln تساوي المطلق مال الفرق، نفس الكلام السابق بدون تغيير. ln تساوي مطلق منتصف ال ln، وإذا كان ال ln قيمته 1 أيضا أطلع. وأيضا هذا ينعاد تماما حتى ندقق بأنه ال ln صار إذا صار فردي يزيد 1 حتى دائما يصير زوجي. هنا إذا كانت الفجوة أو القفزة في النصف الأول، إحنا ال ln ما نريد نزيده باللوب أو الجولة الثانية. بكل بساطة أقول له ما نريد يتقدم للأمام، نريد يتقدم يرجع للوراء. فإذا ال ln أقول له يساوي ماينس ln. هنا نعطي الإشارة السالبة. هذا الفرق، معناها أنت القفزة مالتك الجاية حتصير لي ورا. هذا فرق هذا النصف عن هذا النصف. القفزة حتصير إلى الوراء عن طريق هذا السطر
ln تساوي -l. فإذا دخل باللوب مرة أخرى، لو تلاحظون هسه الخروج إذا دخل باللوب مرة أخرى حيرجع لي ورا. المكان اللي الدالة تاخذ به القيمة نحتاج نذكره. هذا كله القفزات وظيفتها إلى أن توصل إلى ln تساوي 0 أو ln تساوي 1. إذا وصلت، احنا وصلنا معناها للقيمة، فحنذكر فعلا معالجة الدالة تصير بعد الخروج من اللوب، اللي هو هنا تصير المعالجة. فإذا عرفنا بأنه next key تساوي p اللي بدينا بيها لا ننسى زائدا m dot absolute position زائدا k لا ننسى احنا بنعطيها قيمة في الأعلى ناقصا start position اللي احنا بدينا بيها قبل ما ندخل. وهذه هي القيمة اللي نبحث عنها. كانت الغاية من الجولات السابقة، اللوب السابق، انه نكتشف مكان القفزة وين، ونعالج الحالة اللي تصير بيها الموقع الحالي خارج النطاق. هاي معالجة الموقع الحالي خارج النطاق حتى يضم الى النطاق مرة اخرى. واذا بقى ضمن النطاق نظل نقسم ln على 2، ln نقسمها دائما على 2 وندقق. بعد ما نخرج من نظل ندقق إذا كانت ln صارت 0، فالابسوليوت بوزيشن يتغير، وهكذا إلى أن نوصل للابسوليوت بوزيشن الصح. الآن احتمال بسيط جدا وارد، اللي هو أنه أصلا النكست كي حيصادف هو العدد الجاي. هذا احتمال بسيط إذا كانت النكست كي اللي انطتنا إياها النتيجة السابقة هو أصلا القيمة العظمى. فمجرد معالجة بسيطة fd max هو القيمة العظمى اللي باسم هذا التيبل fn احنا استخدمناه، واسم التيبل tbl. إذا القيمة العظمى مال هذا الفيلد في هذا التيبل تساوي nn next key، يعني بالصدفة انطتنا النكست كي، احتمال وارد التجربة أثبتته. فبكل بساطة إذن next key انطيني القيمة اللي بعدها تساوي زائدا 1. بهالطريقة عالجنا هذا الاحتمال الضعيف حتى لا تصير الدالة تنطيني نفس القيمة مال الحد الأعلى لهذا الحقل، تنطيني اللي بعده. طيب نرجع إلى الإلس اللي تركناها، اللي تتحقق إذا كانت الستارت متروكة. أكو عندنا الستارت، نرجع نذكركم احنا عندنا فجوة والستارت متروكة، ما حددنا الستارت. هذا كله كان يراعي مسألة الستارت. إذا الستارت متروكة وعندنا فجوة، احنا أيضا نحتاج ندخل باللوب، بس بدل ما نعرف الكي تساوي الستارت والبي تساوي الستارت أكيد نحتاج ندخل باللوب، ماكو جدل. بس هنا القضية سهلة، أصلا اللي حندخل باللوب والستارت هي تساوي 1. ففي هذه الحالة هاي الإلس نقول له SP تساوي 1. احنا حندخل بلوب وندور على المفقود والستارت مالتنا، احنا نعطيه قيمة 1. في الحالة السابقة احنا بحثنا عنه لقينا هنا نعطيه 1، ولازم ندخل باللوب وعندنا قيمة للLN. فالLN أول قيمة هي عدد السجلات m.record count
وهنا أيضا ندقق لابد إذا كان هو فردي أو زوجي. if ln مود 2 تساوي 1 then ln تساوي ln زائد 1 حتى يصير عدد زوجي وندخل باللوب واحنا مطمئنين. طبعا هنا جربناها للدالة، صارت عندنا مشكلة بسيطة. قبل الدخول بالدالة يفترض انه احنا قبل الدخول باللوب اللي يبحث المفروض احنا واقفين على السجل الاول. لو تلاحظ احنا طلبنا السجل الاول وانطيناه المتغير به قيمة هذا المعلومة بالسجل الاول، ثم طلبنا السجل الاخير وحطينا قيمة هذا السجل بالمتغير k. فاحنا واقفين على السجل الاخير. هنا تصير عندنا مشكلة. يفترض احنا ندخل بالدالة واحنا مبدئيا عند السجل الاول، فكل ما علينا نسويه انه نبدل هذه العبارتين واحدة بدل الاخرى حتى يصير احنا قبل ما ندخل باللوبات والبحث واي شيء احنا واقفين على السجل الاول. لذلك طلبنا السجل الاخير وحطينا قيمته بالكي، ثم طلبنا السجل الاول وحطينا قيمته بالبي. الان نتيجة الدالة لابد تصير صحيحة. كل ما هنالك حنطلب الدالة ونشوف شلون تشتغل. حطلبها مرة أخرى وجابت لي الناتج الصحيح اللي هو فعلا ما بعد الفجوة القفزة. خلي ندقق بشكل آخر مرة أخرى. خلي نشيل هذه الإشارة السالبة ونخلي هنا رقم ما بعد 400,000 700,000 مثلا، ونطلب الدالة مرة أخرى وفعلا جابت لي الرقم اللي بالفجوة. هذا الرقم اللي حذفته في بداية الفيلم. حرجع أكتب هذا الرقم وأضيفه للدالة، أضيفه للجدول. يفترض تجيب لي 400,000 واحد لأنه الفجوة صارت بهذا المكان. نطلب الدالة من جديد وفعلا خلال ثواني معدودة جابت لي النتيجة الصحيحة. بهالشكل صارت عندنا دالة ولو شوية معقدة بس قابلة نتحكم بالحقل اللي نريده، وأيضا نتحكم بالبداية اللي نريدها وتشتغل على الجدول وتجيب لي النتيجة حتى لو كان المدى بالسالب. أتمنى استفاديتوا بشكل كامل من هذا الفيلم وعرفتوا الطريقة اللي نفكر بها حتى نحصل على خوارزمية ناجحة تجيب النتائج بشكل صحيح. شكرا جزيلا.